السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في خير. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحشتوني جدا جدا. النهارده فيديو حلو قوي كده، فيديو كله تفاصيل كده وكله تحفيز وكله نشاط. ان شاء الله تشجعي من الفيديو النهارده تاخدي منه طاقة إيجابية. هنتكلم فيه عن حاجات كتير، وهنتكلم فيه عن ازاي انت تنظمي يومك، او ازاي ان انت شقتك تفضل نظيفة أطول وقت ممكن، وإزاي تحافظي على نضافة بيتِك في رمضان بأقل مجهود، من غير ما تبذلي مجهود كبير وكده. طبعًا إحنا صايمين وفي صيام وبنبقى مش قادرين إن إحنا نبذل مجهود زيادة زي ما بنبذله في الأيام العادية، فبنحاول قد ما نقدر إن إحنا يعني إيه، ما نتعبش نفسنا أوي، أو ما نبذلش مجهود كبير. فهاعرّفِك إزاي تحافظي على نضافة بيتِك بأقل مجهود تقدري إن أنتِ تعمليه، ودايمًا بيتِك إن شاء الله في رمضان هيفضل نضيف عشان يعني إن أنتِ توفّري وقتِك ده بقى للعبادة ولقراءة القرآن وكده. وهنتكلّم مع بعض إن شاء الله في حاجات كتير أوي، أوي، أوي. وإن شاء الله فيديو النهارده محفّز ومشجّع جدًا، جدًا، تحفّزي منّه وتشجّعي وهتستفادي منّه جدًا، جدًا بأمر الله. وهاقول لِك أنا باقضّي يومي إزاي في رمضان وباعمل إيه بالضبط عشان أكون يعني أفوز كده بشهر رمضان إن شاء الله بأمر الله، وما اتعبش نَفْسي أوي في شهر رمضان. طبعًا أنتم عارفين إحنا بنبقى مضغوطين بين العبادة وبين البيت والأكل والشرب وكده. فهاعرّفِك إزاي ننظّم وقتنا صح، بحيث إن إحنا ندّي كل حاجة حقّها وما نجيش على نَفْسنا، وفي نَفْس الوقت برضه إحنا عايزين نتفرّغ كده للقرآن وللعبادة أكتر من أي حاجة تانية في شهر رمضان، عشان نطلع منّه إن شاء الله بأمر الله فايزين بيه. ربنا يا رب يجعلنا من الفايزين بشهر رمضان، اللهم آمين يا رب العالمين. ونعمل مع بعض بقى أكل جميل أوي النهارده، أكل بقى كده بتاع يعني كُلّنا بنحبه كده وبنحب إن إحنا نعمله في رمضان، بيبقى أكل كده خفيف وسهل وبسيط. وإحنا بنحب الحاجات اللي هي يا بنات النواشف اللي هي زي هتشوفوا معايا دلوقتي هاعمل معاكم إيه، وهتشوفوا معايا بالتفاصيل دلوقتي الأكل اللي إحنا هنعمله مع بعض. أكل سهل وبسيط وجميل جدًا، جدًا، ومن الحاجات المحببة لينا إحنا كشعب مصري أصلًا. فيالّا بينا كده نعيش الأجواء، وهاوريكم كده كمان زيّنت البلكونة بتاعتي، وخلّيت البلكونة ما شاء الله جميلة وشكلها حلو أوي باللمبة الديسكو كده، بس حطيتها فيها اديتها أجواء حلوة أوي، أوي، وخلّيتها جميلة جدًا. بُصّوا يا بنات، أول حاجة كده يالّا بينا كده ندخل ونشوف إحنا عملنا إيه. بُصّوا يا بنات، الفيديو ده كده كنت قبل الفطار، تمام. أنا كنت قبل الفطار طبعًا أنا كنت مطلّعة حاجتي من بالليل. طلّعي بقى حاجتِك الأول من بالليل، شوفي أنتِ هتعملي إيه. هتعملي مثلًا مكرونة بشاميل زي كده مثلًا، هتعمليها بالفراخ، هتعمليها باللحمة المفرومة، بأي حاجة. طلّعي حاجتِك من بالليل وجهّزي حاجتِك. طلّعي اللبن بتاعِك برضه جهّزيه من بالليل، حاجتِك كلّها تكون جاهزة، بحيث الصبح إن شاء الله يبقى الأكل أنتِ مطلّعة الحاجة من الفريزر تفُك معاكِ على طول، وتبقى جاهزة على إنِّك تطبّقي الوصفة وتعملي الأكل وخلاص على طول. تمام، دي أول حاجة اعملي حسابِك عليها، إن أنتِ تضبّطي شوفي أنتِ هتعملي أكل إيه تاني يوم، والحاجة اللي عايزة تطلع من الفريزر طلّعيها قبلها بليلة من بالليل، عشان الأكل ينجز معاكِ والحاجة ما تاخدش منِّك وقت، لإن إحنا في شتا يا بنات، والحاجات دي بتاخد وقت طويل جدًا، جدًا على ما إيه، على ما بتفُك من التفريز. تمام، لإن الجو لسه برد برضه، فالحاجة بتاخد وقت كبير على ما بتفُك. دي أول حاجة. تاني حاجة كده أنا طلّعت حاجتي تفُك، وبعد كده طبعًا صلّيت، شُفت ورايا إيه، وبعد كده مسكت بقى الشقة بتاعتي زي ما أنتم شايفين كده. أنا روّقتها خلاص، وبعد ما روّقتها وخلّصتها، حبّيت إن أنا كده جِبت كده ال آمم اللي هو الجيركن اللي كان في إيدي ده، كان بتاع فريدة، اللي هو كان بتاع المُعطِّر بتاع الملابس، كان فيه شوية صغيّرين أوي، رُحت مزوّداهم شوية مَيّة، ورُحت حاطّة عليهم شوية آمم اللهم صل على سيدنا محمد، بريكس كده اللي هو منظف بتاع الأرضيات بريحة الليمون، وقمت مزوداهم شوية مَيّة كده، وكانت ريحتهم تحفة، تحفة زي ما أنتم شايفين كده. وبدأت إن أنا أحط كده في الأماكن المكشوفة بعد ما كنست وخلصت كل حاجة، وبدأت إن أنا كده بإيه، بالموب بتاعتي، وأبدأ إن أنا ألمّع كده. وبصراحة الأرض بقت ريحتها تحفة، السيراميك بقى ريحته حلوة جدًا، وبقى متعطر كده وريحته جميلة، وكأني إن أنا ماسحة الشقة كلها. فأنا عملت كله بقى كده في الشقة كلها، في أوضة الأطفال، في الأنتريه، في السفرة، في أوضة النوم بتاعتي، في المطبخ. بُصّوا في كل حاجة، لمّعت كل حاجة وما سِبتش حاجة خالص. وكنت غسلت المواعين بتاعتي كمان مطرح السحور، وخلّيت الشقة عندي نضيفة وزي الفل. تمام، دي أول حاجة كده. تاني حاجة كده، أنا أمّا بادخل مثلًا باشوف أنا هاجهّز الأكل اللي معايا مثلًا هياخد توقيت قد إيه، هياخد ساعة، هياخد ساعة ونُص، هياخد إيه بالضبط. بابدأ إن أنا أدخل قبل الميعاد، وأبدأ إن أنا إيه، أضبّط الأكل بتاعي. طبعًا ما تنسيش بقى إن أنتِ مثلًا الضهر مثلًا صلّيتيه، ابدئي إن أنتِ زي ما عرّفتِك، ابدئي خُدي ولو 5 صفحات بس في المصحف واقرأيهم، امسكي السبحة بتاعتِك وابدئي إن أنتِ اذكري، أو قولي ذكر واحد حتى طول ما أنتِ قاعدة كده بالسبحة بتاعتِك، وبعد كده قومي كمّلي، كل فرض
اعملي فيه كده، هتلاقي نفسِك آخر اليوم ما شاء الله عملتِ كمية كويسة من القرآن، وعملتِ كمية كويسة من الأذكار كمان، سبّحتِ يعني من الأذكار كمية كويسة كمان. دي حاجة كده تكوني أنتِ يعني خلاص بقى أنتِ تعمليها كده روتين لنفسِك كده طول النهار، تمام؟ طبعًا هنا كنت باعمل بقى مكرونة بشاميل وباعمل رقاق بالفراخ برضه، جلاش يا ربي جلاش كان طعمه خطير وكانت الأكلة دي حلوة جدًا، جدًا، ومن الأكلات الحلوة بصراحة النواشف اللي إحنا بنحبها جدًا، شوية سلطة جنبها، شوية مخلل وخلاص على كده، ممكن شوية شوربة كمان لو عندِك يعني لو عندِك يعني شوربة اعملي شوية لسان عصفور بتبقى حلوة جدًا، جدًا، وأكلة حلوة أوي، أوي بصراحة من الأكلات اللي أنا باحبها جدًا، جدًا بصراحة أنا وبناتي يعني بصراحة. ف عملت البشاميل بتاعي كمان حبيت إن البشاميل يكون ولا تقيل ولا خفيف، علشان خاطر يضبط معايا كده إيه المكرونة بتاعتي ويبقى طعمه حلو جدًا، جدًا. فأنا بصراحة باحبه في المكرونة البشاميل ولا تقيل أوي ولا خفيف، يعني يكون قوامه كده إيه مضبوط، بيدّي قوام للمكرونة البشاميل حلوة جدًا، جدًا. المهم يا بنات ضبّطت الأكل بتاعي على الميعاد بتاعه بالضبط خلاص، وأنا واقفة كده مثلًا المواعين بقى مكان الفطار وكده وأنا باجهّز يعني، دخّلت مثلًا الفطار في قلب الفرن عشان يستوي، وبعد كده وأنا واقفة كده على الحوض مسكت المواعين بتاعتي شطّبتها كده وخلّصتها، بحيث إن أنا يا بنات ما اضغطش نفسي أوي واخلّي نفسي إن أنا إيه، بعد الفطار يعني عندي إيه مواعين كتير والدنيا عندي متبهدلة على الآخر. باحب إن أنا طول ما أنا واقفة كده الحاجة أول بأول كده أبدأ إن أنا إيه أشطّب كده حاجتي أول بأول، بحيث يبقى فاضل عندي بعد الفطار المواعين اللي هي بتاعة بعد الفطار بس، ما يبقاش في مواعين كتير عندي. وبصراحة باحب كمان في المكرونة البشاميل إن أنا أخلّي البشاميل بتاعها كتير شوية على الوش، لإن ده بيخلّي المكرونة معايا juicy وطعمها حلو أوي، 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 وإحنا بصراحة بنحب المكرونة البشاميل البشاميل اللي فيها بيكون كتير شوية. عندِك بقى شوية مكرونة موتزاريلا شوية جبنة موتزاريلا ممكن تحطيهم كده إيه على الوش، بس أنا بصراحة ما حبيتش يعني حبيت يبقى هو البشاميل كده وخلاص، وكان حلو جدًا. كان عندي كمان صلصة، فحبيت حطيت معلقة صلصة كده كنت عاملة تخديعة يعني كنت عيناها في التلاجة، كنت باخد منها وكان فضل معايا حبة في الطبق، فأخدت منها معلقة كده وحطيتها على البشاميل، بتدّي البشاميل طعم حلو أوي، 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 وبتخلّي كمان البشاميل لونه مميز كده وبتدّي له كده لون حلو وطعم حلو كمان. أدخّل كده بقى على الفرن أكون أنا إيه جهّزت كمان هنا معايا صينية الجلاش، زي ما قُلت لِك طول ما أنتِ واقفة كده يعني إيه شطّبي مطبخِك أول بأول أو الحوض بتاعِك أول بأول، فأنا ده حطيته في الحوض زوّدته مَيّة تمام، قُلت على ما أخلّص صينية الجلاش معايا، وبعد كده وقفت غسلت المواعين بقى مكان توضيب الأكل وكده، وكده خلاص بقى بعد الفطار يا دوبك يبقى عندي المواعين اللي هي بعد اللي إحنا أكلنا فيها، وخلاص على كده بحيث إن أنتِ طول ما أنتِ واقفة كده يبقى الدنيا حواليكِ رايقة، لإن لو وأنتِ بتجهّزي الفطار سِبتِ المواعين كلّها على بعضها لحد بعد الفطار، هتيجي بعد الفطار تلاقي جبل من المواعين، تلاقي نفسِك أنتِ ما لكيش نِفْس تعملي حاجة، ومش قادرة أصلًا إن أنتِ تُقفي وتعبتِ من كتر الإيه، الشغل طول النهار. المهم يا بنات بعد ما خلّصت بقى، جيت بقى بعد الفطار غسلت المواعين بتاعتي، شطّبت مطبخي، خلاص الدنيا عندي نضيفة وزي الفل، صلّيت كمان صلاة التراويح بتاعتي، وبعد كده يا بنات باحب وأنا باصلّي صلاة التراويح، يعني باحب وأنا باصلّي العِشا وصلاة التراويح بصراحة، باحب كده أقرأ جزء كده في إيه، في صلاة التراويح، ده برضه باحس إن أنا بانجز كده في القراءة، وباحس إن أنا يعني باخد كمية كويسة كده من القرآن، وباحب إن أنا يعني آآ آخد كده كام جزء كده طول النهار بصراحة، فأنتِ لو بعد كل صلاة خدتِ 5 صفحات هتلاقي نفسِك إن أنتِ على آخر اليوم أنتِ ختمتِ جزء، زائد إن أنتِ كمان لمّا باجي بقى أصلّي يا بنات صلاة التراويح باحب آخُد فيها جزء كمان، وبالليل برضه كده وأنا قاعدة مع نفسي كده قبل السحور كده بحوالي ساعة والّا حاجة، باقعد برضه كده مع نفسي بيكون الكل نايم بقى وأبدأ إن أنا آخُد لي إيه، جزء كمان فباحب إن أنا إيه، يعني أقسّم وقتي كده بصراحة، بحيث إن أنا كده آخُد يعني أقرأ على قد كده إيه ما ربنا يقدّرني في اليوم، فطول ما أنا عندي وقت فاضي أو باحب بصراحة إن أنا أستغل الوقت، يعني أحسن استغلال بجد في القراءة وفي الأذكار وفي طول ما أنتِ قاعدة كده يعني خلّي الذكر في لسانِك على طول، باخلّص القرآن مثلًا أحط المصحف جنبي، أمسك السبحة أفضل أسبّح طول ما أنا قاعدة، أنا باحب كده بصراحة، لإن يا بنات الشهر ده هو ده شهر للعبادة أصلًا، يعني شهر نكثّف فيه العبادة أكتر، شهر قراءة القرآن، لو إحنا ما بنقرأش القرآن خالص طول السنة، بتيجي في الشهر ده تبدئي إن أنتِ تقرأي فيه قرآن كتير.
فحاولوا يا بنات كده تكثفوا العبادة الشهر ده، كثفوا قراءة القرآن، الأدعية يا بنات. أنا بخلص الحمد لله، بخلص الأذكار بحط السبحة جنبي وأفضل أقعد بقى أدعي بقى شوية كده حلوين. وإما باجي يا بنات أصلي التراويح، بصراحة أنا بسيب صلاة الشفع والوتر دول للآخر خالص، يعني أنا مش باختم بيهم القرآن الصلاة، لأ أنا باصلي ال8 ركعات بتوع التراويح، وباسيب بقى الشفع والوتر دول ما باصليهمش غير قبل الفجر كده بنص ساعة أو بربع ساعة، بعد ما نتسحر. يعني أنا خلاص اتسحرنا باتوضى وأقعد كده على المصلية بتاعتي، وأبدأ إن أنا أصلي الشفع والوتر، وأبدأ إن أنا أقعد أدعي بقى لحد أذان الفجر، أفضل أدعي أدعي أدعي، لأن يا بنات مستحب أوي أوي الدعاء في التوقيت ده، لأن طبعًا قبل الفجر كده بساعة يا بنات ربنا سبحانه وتعالى بيبقى بيتقبل فيه الدعوات، ربنا سبحانه وتعالى بيتنزل كده من السماء، آمم بيتنزل من السماء في التوقيت ده يا بنات، بيقول هل من داعي أستجيب له، يعني بُصّوا اللي نِفْسه في حاجة وعايز يدعيها، ففي التوقيت ده ربنا سبحانه وتعالى بيتقبّل فيه الدعوات، فخلّيكِ شاطرة وناصحة، والتوقيت ده مهم جدًا، جدًا، ما تناموش يا بنات وتغفلوا عن اللحظة دي، اللحظة دي مهمة أوي، أوي، أوي. اعملي زي ما باقول لِك كده، أنا باصلّي التراويح زي ما قُلت لكم، باسيب الشفع والوتر للآخر خالص، خالص، باجي كده في الآخر خالص وبابدأ إن أنا أصلّيهم، وأبدأ إن أنا أقعد أدعي بقى كتير، كتير، كتير لحد أذان الفجر، وبعد كده باصلّي الفجر وأقول بقى أذكار الصباح، وأبدأ إن أنا أدعي شوية كده، وبعد كده بابدأ إن أنا أنام، وأبدأ يومي تاني يوم كده بكل نشاط كده، وربنا يا رب يعني يبلغنا رمضان سنين عديدة كتير جدًا، جدًا، جدًا. يعني الواحد يا عالم، إحنا ربنا بلغنا رمضان ده، فيا عالم هل إحنا ربنا هيبلغنا رمضان سنين جاية والّا لأ؟ فعشان كده استغلوا الوقت صح يا بنات. إحنا دلوقتي ضامنين إن إحنا الحمد لله ربنا بلغنا رمضان ده، فعلى قد ما نقدر نحاول إن إحنا نطلع مستفيدين منه، ومستفيدين بيه كده، وادعوا كتير أوي، أوي، ربنا يا رب يتقبل منكم الدعاء إن شاء الله بأمر الله. وقبل الفطار يا بنات ادعوا كتير أوي، أوي، أوي للصائم دعوة لا تُرَدّ إن شاء الله، ربنا يتقبل منكم دعائكم وصالح أعمالكم، اللهم آمين يا رب العالمين. الشهر ده يا بنات شهر مهم أوي، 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 أوي للعبادة بصراحة، فحاولوا إن أنتم على قد ما تقدروا ما تضيّعوهوش أبدًا، أبدًا من إيديكم، علشان بجد اللي هيضيّع الشهر ده خسران، خسران، خسران بجد والله. يعني ربنا يا رب يجعلنا من الفايزين بشهر رمضان، اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم أعتق رقابنا من النار يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعِنّا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. قولوا الكلام ده كتير يا بنات، قولوا الأذكار دي كتير جدًا، جدًا، جدًا. ربنا يا رب يعيننا على الصيام والقيام وصالح الأعمال والدعوات، وربنا يتقبل منا دعائنا يا رب، اللهم آمين يا رب العالمين، ويجعلنا من عتقاء الشهر الكريم، اللهم آمين يا رب العالمين. ادعوا كتير أوي، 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 ربنا يا رب يجعله في ميزان حسناتكم، ويحقق لكم كل حاجة أنتم بتتمنوها ونفسكم فيها يا رب العالمين. طبعًا باخلّص بقى بعد الفطار، خلّصنا بقى كل حاجة، بابدأ إن أنا أدخل أشطّب المطبخ بتاعي تاني، البوتاجاز بتاعي لو مش نضيف باقوم غاسلاه، لو نضيف ومش متسخ أوي بابدأ إن أنا ألمّعه، وخلاص الدنيا بتبقى عندي نضيفة، وبابدأ كده أعمل بقى كوباية قهوة كده والّا أي حاجة كده مع نفسي، وأبدأ إن أنا أقعد كده أشربها كده آخر اليوم، ويبقى معايا الدنيا نضيفة. اعملوا لنفسكم كده روتين يومي كده تمشوا عليه بالورقة والقلم، صدقوني مش هتتعبوا أبدًا، أبدًا، أبدًا. وكل يوم كده ابدئي إن أنتِ خلّي إيدِك دايمًا في المطبخ، هتلاقي مطبخِك دايمًا نضيف، مش هياخد منِّك مجهود ولا وقت. خلاص، خلّي إيدِك برضه في الشقة قبل ما تنامي برضه كده، ولادِك دخلوا ناموا، يبدأ إن أنتِ رتّبي الدنيا على السريع، الreception لو في حاجة مش في مكانها رتّبيها، مش عارف إيه، كده يعني نظّمي الدنيا حواليكِ، تلاقي دايمًا الدنيا عندِك نضيفة ورايقة وزي الفل، عشان نحافظ بقى على التنضيفات اللي إحنا عملناها يا بنات في شهر رمضان. قبل رمضان يعني إحنا عملنا تنضيفات قبل شهر رمضان، فعايزين نفضل محافظين عليها، لإن طبعًا إحنا في شهر رمضان مش عايزين إن إحنا يبقى وقتنا كلّه الترويق والتنضيف، لأ إحنا عايزين وقتنا كلّه نفرّغه كده إيه، للعبادة أحسن، يعني العبادة تبقى أحسن، نوفّر وقتنا في العبادة. أنا كده يا بنات أهو المكرونة كانت طلعت معايا وما شاء الله، ما شاء الله زي الفل زي ما أنتم شايفين، وزي ما قُلت لكم أنا باغرف هنا بعد صلاة المغرب، لإن جوزي زي ما أنتم عارفين وزي ما قُلت لكم إن جوزي بيصلّي المغرب بتأذن بيروح يصلّي في المسجد الأول، وبعد كده بيبدأ ييجي بقى إن إحنا إيه بنفطر، خلاص. فهنا بقى كانت المكرونة ما شاء الله معايا كانت زي الفل وكانت جميلة. وفي اليوم ده بصراحة أنا اتأخرت جدًا أصلًا في الأكل، لإن زي ما أنتم شايفين كده المكرونة كانت طالعة سخنة مولعة، بس بصراحة أنا يا بنات باحب آكل المكرونة
المكرونة وهي سخنة كده، يعني إحنا بنحب نطلّع المكرونة من الفرن سخنة كده نبدأ إن إحنا ناكلها، بيبقى البشاميل فيها طري وجميل. يعني أنا بصراحة مش باحب آكلها خالص باردة، أنا باحب أنزّلها كده من على البوتاجاز أو أطلّعها من الفرن، أبدأ إن أنا إيه، آكلها على طول. والجلاش برضه كان معايا لسه في الفرن خلاص، هاغرف بقى المكرونة وبعد كده هابدأ إن أنا أقطّع الجلاش دلوقتي وإيه، واغرفه هو كمان. وكان عندي بواقي أكل من امبارح كنت حاططها كده على جنب يعني، قُلت بحيث اللي حابب ياكل منها ياكل. وكان في مخلل وكان في بتنجان كده زي ما أنتم شايفين وشوية سلطة، وكان ده كده الفطار بتاعنا. كان فطار جميل وبسيط وسهل ويعني من أحلى الفطار بصراحة اللي أنا باحبه جدًا، جدًا. وريتكم بقى الصينية كده لمّا طلعت من الفرن شكلها كان جميل وكانت طرية وحلوة أوي، أوي. أنا خلّيتها كده خدت 3/4 سِوَى، ورُحت مدّياها كوباية لبن، ورُحت مدخّلاها كده الفرن تاني، كمّلت سواها وبقت طرية وجميلة زي ما أنتم شايفين. وده كده كان الأكل بتاعنا كده، وكان الفطار بتاعنا بألف هنا وشفا. ما فيش أحلى ولا أجمل من كده. يالّا بينا بقى نعمل فنجان القهوة بعد تعب يوم طويل. نعمل بقى فنجان قهوة كده أحسن الواحد خلاص صداع، مش قادرة بجد، بجد مش قادرة. نشغل بس الفانوس ده كده. إيه رأيكم في الأجواء دي بقى؟ خلصت كل حاجة، فطرنا وقمت غسلت المواعين وضبطت وبصوا خلصت كل حاجة، وصليت كمان صلاة التراويح. قلت بعمل ايه بقى، فنجان قهوة كده، لاني بصراحة دماغي خلاص مش قادرة. ده على النار. ريكوا بقى فنانيس رمضان يجمعنا. اهو بس اتعمل دلوقتي ونصبها مع بعض بقى. وايه بصراحة مش قادرة اقف خالص خالص خالص، بجد تعبت قوي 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 النهاردة، مش قادرة اقف خالص بصراحة على رجليا. قولي ايه رأيكم بقى في الاجواء دي كده؟ ها ايه رأيكم كده بقى؟ ايه رأيكم في الحلاوة والجمال والطعامة دي؟ حلاوة، بصوا حلاوة والجمال مقولكوش. ايه رأيكم في الشكل كده؟ ايه رأيكم في الاجواء دي بقى؟ قولي كده ايه رأيكم. الفرع ده لما حطيته هنا شكله بقى احلى، ولا قولي يعني وجهة نظركم ايه؟ بصراحة فرحانة جدا بيه وحاسة شكله جميل قوي هنا، فاكتبولي كده في التعليقات وقولي لي ايه رأيكم فيه كده. خلاص، فما كنت حاطه بره على السفرة بصراحة كنت حاسة ان هو زاحم السفرة على الفاضي وملوش لازمة لاني ما كنتش بشغله يعني، فقلت لا هو شكله هنا كده احلى بكتير. خلاص بقى نصب بقى فنجان القهوة مع بعض. ايه رأيكم في الفنانيس ده بقى؟ بصوا جميل قوي، وده كده شكله حلو جدا برضو. وايه رأيكم كده الكوسترات دي؟ ايه رأيكم فيها؟ جميلة قوي. ودي كمان رمضان كريم، شكلها حلو قوي قوي، بس مشكلتها بس ما ينفعش تحط عليها حاجات سخنه عشان تلاقيها بتطقطق كده وبتبوظ، دي مشكلتها بس. خلاص القهوه خلاص، هنعملها مع بعض بقى. خلاص اتفضلي كده بقى فنجان القهوه جاهز. يلا بقى بينا، يلا بينا. بصوا هنا الدنيا هي رايقه زي الفل، وهنا المواعين اهي خلاص غسلتها وحطيتها هنا كمان بتتصفى. مفيش في الحوض بس غير المعلقه دي هي والكنكه دي بس مطرح القهوه.
تمام، والدنيا اهي زي الفل. وده كده لبن، وده كده كركديه سايباه هنا كده. قولوا لي ايه رايكم بقى كده، الدنيا اهي زي الفل. وعملت بقى فنجان القهوة كده، وتعالوا كده عيشوا معايا الأجواء الجميلة دي. بصوا بقى في الآخر كده خالص بعد ما بخلص بشغل بس الأنوار الجميلة التحفة اللي انتوا شايفينها دي، وخلاص على كده أبدأ بقعد مع نفسي كده واشرب كوباية القهوة دي كده على رواق كده وعلى مزاج، وخلاص كده يومي يكون خلص، ويكون كده الحمد لله يومي كده خلص على خير. خلصت بقى مواعيني وخلصت حاجتي وصليت وخلصت الصلاة بتاعي وعملت كوباية القهوة بتاعتي، وخلاص بقى أقعد كده مع نفسي بقى في ساعة روقان وساعة صفا. أقعد مع نفسي شوية بقى كده، أمسك التليفون بتاعي شوية، أشوف حاجة أنا حابة إن أنا أشوفها، يعني أقعد مع نفسي شوية كده، وبعد كده بقى باقوم بقى باخلّص تاني وباكمّل تاني، وبابدأ إن أنا أرجع أمسك المصحف وأبدأ أقرأ فيه تاني وأبدأ أقعد أسبّح تاني. ويعني مش اليوم كلّه باقضيه إن أنا باقعد فيه على التليفون بالليل بقى، لأ يا ايه بنات، رأيكم أنا في باقعد الأجواء شوية كده مع التحفة دي نفسي، بقى وبعد كده دلوقتي؟ باقوم بقى أكمّل بقى بس قراءة احنا دلوقتي القرآن خلاص تاني، بعد وأبدأ إن صلاة أنا أسبّح التراويح، تاني، وأبدأ إن أنا أدعي بقى صلينا التراويح لحد الحمد السحور لله كده ولك زي ما الحمد قُلت لكم. وخلصنا. وده كده بيبقى اليوم بتاعي ده، بحب بقى يعني أطفي أنا الأنوار باقضيه بالليل بالشكل ده وأقعد زي بقى ما في أنتم الإضاءة شايفين. دي بس. ويا رب كده اليوم يكون بصوا عجبكم والروتين يكون عجبكم المبخرة دي حلوة أوي واستفدتوا منه ازاي. كده ولو حاجة بسيطة حاطة واستفدتوا من فيها كلامي. كده فما تنساش إضاءة لو شمع استفدت كده، من عاملاها كلامي بأي كديكور حاجة كده، بسيطة مش بحط فيها تحطي لي لايك على يعني الفيديو وتشتركي في بخور القناة ولا طبعا حاجة. لو أول مرة تشوفيني. يسعدني بصوا ويشرفني ده الشكل اشتراكك اللي أنا أكيد، بحب أقعد عليه كده بالليل وتفعلي بقى الجرس على مع الكل عشان نفسي على يوصلك روقان. كل فيديو إن شاء الله جديد كده قولولي ايه ننزله بأمر رأيكم. الله. وتكتبي لي طبعا أنا كومنت شلت قمر زي كده، واللايك فرع طبعا يا الإضاءة بنات اللي عشان كنت دول حاطة اللي بيرفعوا هنا للجوز الفيديوهات وحطيته جوه في المصدر زي يعني ما بيبدأ شفتوا كده اليوتيوب معايا. يقترح الفيديوهات لأكبر عدد دي كده من الأجواء الناس. بالليل خلاص بصوا. ما طفيت تنسيش كل بقى حاجة كده، لو الفيديو عجبك تكتبي لي في بس التعليقات كده. كل سنة وانت طيبة يا بصوا ولاء هنا والفيديو كمان في عجبني. الأوضة. وده كده يا بنات هنا في الأجواء الأنتريه بقى الجميلة كده زي التحفة ما اللي انتم باقعد عليها شايفين. بقى كده بالليل. ده كده المنظر. شجعوا المحتوى المحترم يا بنات، لما تلاقوا قناة ده كده محترمة منظر قدامكم الشقة ومحتواها بالليل بقى كويس، يا ريت كده في تشجعوها بجد، الهدوء. ده بيبقى ربنا يجعله في ميزان دي حسناتكم جولة أكيد. سريعة كده قلت أعملها ولأنكم انتوا لكم بتنشروا محتوى محترم أو اهو محتوى كده. مفيد الناس كلها بتستفاد منه، وفي فده البلكونة بيكون كمان طبعا حاطة الدل على كده الخير كأي كفاعله. فطبعا أكيد اللمبة بيبقى الديسكو. لكم ثانية جزء واحدة. كبير جدا من الخير، ولكم جزء كبير من اهو الأجر كده. أكيد. هنا بقى الأجواء بتاعت البلكونة ما شاء الله حطيت فيها اللمبة الديسكو كده زي ما انتم شايفين، زي ما عاملة انتم أجواء شايفين تحفة تحفة كده. في البلكونة، وخليها شكلها حلو قوي قوي قوي. واقول لكم دي كده الاجواء بالليل عندي ما شاء الله مفيش احلى من كده. عملت لكم جوله سريعه كده في الانتريه والسفره والبلكونه كمان بالاجواء الجميله الرمضانيه الجميله دي. وكل سنه وانتم طيبين ورمضان مبارك عليكم يا رب وعلى كل اسرتكم، وكل سنه وانتم طيبين. احلى حاجة فيها ان انا ممكن انقلها في اي مكان معايا فشكلها حلو قوي. وهنا ده كده الشكل. قولوا لي ايه رأيكم في الاجواء الجميلة دي كده بقى. بصراحة مفيش احلى من كده. اجواء جميلة جدا جدا. كل سنة وانتم طيبين ورمضان مبارك عليكم يا رب وعلى الامة الاسلامية جميعا. ينعاد عليكم يا رب بالخير واليمن والبركات اللهم امين يا رب العالمين. قولوا لي ايه رأيكم يا بنات. الفرع ده وقع من هنا كده هلزقه هنا واظبطه وخلاص. كل سنة وانتم طيبين. استنوني بقى في فيديوهات تانية كتير. اشوفكم على خير. يلا مع الف سلامة.